سلام أميرات، إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم ملاحة. اليوم جيتكم فيديو جديد. في هذا la vidéo راح نحكي لكم على أكتر حاجة احنا نحبوها ونسمعوا لها إنها تفتح البشرة، نحي التصبغات، وتانا توحد لون البشرة، واللي هي ال vitamine C. واليوم أميرات راح نحكي لكم على تجربتي مع sérum ال vitamine C من la marque Bioaqua. هاد la marque هي ماركة معناتها كورية، رايحين نشوفوها إذا كانت ملاحة للبشرة، تستاهل انك تشتريها ولا ما تستاهلش. اذا كنتي اول مرة تشوفي القناة تاعي، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باه يوصلك كل جديد مني. ودركا خلينا نبداو la vidéo تاعنا. وقبل الاميرات ما نبدا نحكي لكم على تجربتي الشخصية مع sérum Bioaqua، حبيت نعطيكم فوائد sérum ال vitamine C. اول حاجة من الفوائد السيروم تاع ال vitamine C، تاع اي سيروم، انه اول حاجة انه يوحد لون البشرة، تاني حاجة انه ينحي التصبغات اللي في البشرة تاعنا، وثالث فائدة ليه انه يفتح البشرة، ورابع فائدة انه يخلي بشرتك فيها نضاره. ودركا أميرات راح نحكي لكم على تجربتي الصريحة والصادقة مع المنتج Bioaqua. كما عودتكم أميرات أنه دايما راح نحكي لكم تجربتي الصادقة مع أي منتج. donc أول حاجة أنه كنت نستعمل sérum ال vitamine C، كنت نستعمله دايما في الليل، لأنه يقولوا أنه ال sérum ال vitamine C هو مثل المقشر، والمقشرات كما تعرفوا يا أميرات أنه نستعملوهم دايما في الليل. donc حتى sérum ال vitamine C كنت كل يوم نستعمله، كيما ندير skin care routine تاعي ندير ال vitamine C بعد ما نغسل بشرتي بالغسول تاعي، بعدها نشف بشرتي وندير ال vitamine C نطبقه على بشرتي. استمريت عليه لمدة معناتها سمانتين وأنا ندير في هاد الخطوات. الحاجة اللي لاحظتها فيه إنه أول حاجة إنه يخلي البشرة تاعك مرطبة ناعمة، منظرها صحي، وتحسها إنها فيها نضارة، وتحسيها طرية comme les bébés. donc هذه هي الحاجة اللي عجبتني فيه. ويوم غدوة كي تنوضي الصباح تشوفي بشرتك vraiment تعشقي فيها بشرتك، parce que تحسيها انها مرطبة ناعمة زمردية، تحسها صحية. لكن صراحة هذا هي الحاجة اللي شفتها فيه ودارها لي. mais الحاجة اللي كنت نستنى فيها وما لقيتهاش في le sérum Bioaqua انه ينحي لي تصبغات من بشرتي، mais معناتها malheureusement ما نحاليش التصبغات من البشرة تاعي. يعني هما تقدري تحطيه كمرطب، كمغذي للبشره، معناتها يخلي بشرتك ناعمة صحية، mais ما ينحيلكش التصبغات اللي في البشرة تاعك. donc هذا هو رايي الصريح في سيروم تاع Bioaqua. ان شاء الله يا ربي تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo تاع اليوم. واكيد اميرات اذا وصلتي معايا لهنا la vidéo ما تنسيش تخلي لي like وتشتركي في القناة باه يوصلك كل جديد مني، لاني متاكدة انك راح تستفادي في القناة تاعي. وبارتاجي هاد la vidéo مع اختك، مع صاحبتك، مع حبيبتك، باه حتى هي تستفاد من هاد la vidéo. وما بقى لي غير نقول لكم في امان الله، نحبكم.